يا لطيف. يستر. يا لطيف، هذا السوق. بطحي ما عندهم بطحي. يا لطيف. لك اخ، لك مو فوق، يخرب فناك يا خبصتيني. عريضة من حلاوة الروح انت نزلتي فوقك. يا يمو، من الواحد يلاقي لا يلاقي طلوعي. بغلاوة حماتي ما هي مقصودة ها؟ يا ربي دخيلك بس، يعني إذا ما متنا من القذايف بدك تموتيني خنق؟ بعيد الشر عنك. خد عليك يا أترا، خليني اخذ نفسي. يا لطيف يا أبو عبدو، فكت سرسوبة ظهري من رعبة، كني نزلت هون قريبة. لك الله يكسر ايديهم ايش عم سوي بهالخلق. يا مو إلهي ربي يمحقهم محق مثل ما بمحق البرغلي في الغدارة ربي. امين يا ربي دخيلك يا امين. ابو عبيد، عباول انصرا مبطوحين ومبطوحين، قل لي بحياة الغوالي عندك، عسكان لا سمح الله اجت علي قذيفة واتكلت قبلك، تتجوز بعد الاسبوع ولا على 40 ولا على السنة؟ لا خليها على الله مع عبدو، منين بعد هالرعبات خرج انضرب على قلبي وبهدل حالي. اخ اخ، هلا طمنتني. اطمني، حطي ايديك واجريك بمي باردة. طب سؤال تاني اذا ما فيها سؤلة. ام عبدو، كرمال الله لا تفرشي معلقك علي، اللي فيني بكفيني. بس سؤال، ما دايما بننبطح هيك بطحة وبنلزق في بعضنا هيك لزقة؟ دي اسألي خلصيني. يعني لا سمح الله إذا هالمرة أنت اتكلت قبلي وترملت أنا بعصبي. ايه. وتقدم لي شيء ابن حلال كويس ودارس وفهمان، ونعني أنا بالزور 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 قبلت فيه وصار قسمي ونصيب، سامحني وأنت بقبرك ولا ما بتسامحني؟ لك بسامحك، بزلغط لك من قبري كمان، وبدعي له للزلمة الله يكون بعونه على الابتلاء اللي ابتلى فيه. يا معازك على هالابتلاء، دفعت له حقوق وملاكات يوم. ايه سوا، بس كتير انغدرنا بوقتها. ابو عبيد سؤال لخري، صحيح صابون الغار كل ما عتق بصير اغلى؟ ايه هيك بقولوا. اصبح انا مثل صابونة الغار، كل ما عم بكبر عم بتجوهر وبصير انظم، سوا ولا لا؟ ام عبدو، صار دوري بقى انا اسالك، من بعد اذنك يعني. يي اذنك معك، تفضل ابوي سأل تقبرني. والله اذا نحرتك نحره هيك بخاصرتك بعشتلك اياها. خبطتك على راسك خبطه طلعت لك بعجوره قد الجوزه، تسكتي وبتبلعيها ولا بتبعقي بالمقلوب تلمي علي اهل الحاجز براس الشارع؟ ييرو خيو، اي ما اكمل شغلي وتضرب الساعه اللي انبطحت فيها جنبك. لسه واحد عم هذا بتقولي له خد شي مرده؟ وبه يا محلى قذايف الغدر جنب قذايف لسانك، حتفي.